تجيب النهار ديالك مزيان احسن ما تصبح خدام عند شي واحد. يكون عندك شي موتور صحيح، لان غيكون عندك la piste. السلام عليكم. الناس والشباب اللي بغاو يديروا التجارة في الفلوس الكروازي، الفلوس الساسو الفرنسي، كيشدوه كيشروه بالجملة من الكواره وكيدو كيبيعوه في الدواور. كتكون عندك موتور ولا عندك شي طوموبيل صغيرة اقتصاديه، كيسولوك زعما امتى غادي يبداو. اللي بغى يبدا كيبداو في شهر 11، هذيك الساعة كيكون الطلب مزيان. حاليا نيت كاين الطلب ولكن قليل شويه. الا ما كنتي حريفي ما غاديش تعرف تخدم ولا ما عندك client، ولكن في شهر 11 واخا ما تكونش حريفي غتبيع السلعه. الناس اللي كيدوا السلعة للدواور كيدوها لدوك الجبال اللي كيكونوا بعاد بزاف، هذيك الساعة تقدر تخدم مزيان. شهر 11 كيبداو يكثر شوية الطلب. الناس اللي قادرة تخدم في هاد ال domaine راه فيه ما يدار، تجيب النهار ديالك مزيان احسن ما تصبح خدام عند شي واحد. يكون عندك شي موتور صحيح، لان غيكون عندك la piste. عندك كاع طوموبيل صغيرة وتكون اقتصادية مزيان، تقدر تشارجي فيها السلعة مزيان، تمشي انت دافي وهي دافيه، يعني غتخدم بها. بالنسبة فين غادي تلقاو السلعه، كتلقاو عند صحاب الكواره اللي كيشدوا الفلوس بالجمله. عنده واحد النهار الا خرج من البيضة وكيكبروه، كيولي عنده 2 سيمانات، 3 سيمانات، كيبداو يخرجوه كيبيعوه. هذيك الساعة كتمشي لعندهم انت كل الصباح، مع الصباح مع 4 ولا 5 ولا 6، كتجي تما قدام الكواري كتشارجي السلعة اللي بتبيع هذاك النهار. يعني ما غاديش تدي واحد العدد كبير، كتشارجي على السلعة اللي بتبيع هذاك النهار انت صافي، كتمشي كتفكها. الا باقي عندك الوقت ترجع دي السلعه، ما باقياش عندك الوقت كتمشي في حالتك تنعس حتى الصباح ثاني. النهار الاخر ثاني مع الصباح كتصبح عنده كتشارجي السلعة ديالك، كتشارجي داك العدد اللي غادي تبيع. ولا جاب الله تلاقيتي مع شي فلاح، شي صحاب الضيعات الفلاحيه، وبغى السلعة كيكوموندي عندك مثلا 500 ولا 1000 ولا 100 ولا 200، كتجي تشارجيها كاع، تكمل السلعة ديالك انت اللي بتبيع في الدواور ولا في شي جبل. كتجي تشارجي عنده ديك 500، كتصوني المول الكواوي كيجي يحل ليك، كتشارجي السلعة ديالك وديها ليه. يعني الا جاب الله لقيتي شي واحد بغى عندك الجملة كما نقولوا حنا، بغى اعداد كبيرة بزاف. اما الناس اللي كيبغوا غير 10، 20، 30 واحد، 5، على حسب العدد اللي بغى في الدواور، كتخدم معاهم كتدور من بلاصة لبلاصه لبلاصه. هذه كان هاد الحرفة هي زوينة دوك الناس اللي كيصبحوا خدامين عند الناس في الموقف ولا شي خدمة اللي صعيبة شوية وما فيهاش الفلوس، هذه احسن ليك. وكاين بزاف ديال الناس كيخدموا فيها، غير هي شوية مخبيه، الناس ما كيهضروش عليها، ولكن فيها ما يدار. اللي بغى يخدم فيها فيها ما يدار، والله ييسر للجميع. يكون صحيح شوية ولا عندك شي طوموبيل صغيرة واقتصادية بزاف وبتضرب بيك la piste وبيطلع بها للجبال ودي السلعه، راه في البداية ديال شهر 11 كاع الدراري كيبداو هذيك الساعات. السلام عليكم. بالنسبة للاصدقاء اللي كيسولوني بغاو يديروا التجارة في الفلوس الكروازي، دابا ان شاء الله في البداية ديال شهر 11 راه كاع الحريفيه كيبداو في هذيك الوقيته. الناس اللي بغاو عندهم مثلا عندك شي موتور يكون صحيح شوية ولا عندك شي طوموبيل صغيرة واقتصادية بزاف وبتضرب بيك la piste وبيطلع بها للجبال ودي السلعه، راه في البداية ديال شهر 11 كاع الدراري كيبداو هذيك الساعات. يعني الفلوس الكروازي ديك الوقيته كيكون مطلوب في بعض الدواور بحال هكا، كتمشي ليهم، كتمشي للجبل، البلايص اللي كيكونوا بعاد، قلب على client وكتبيع السلعة تما. بالنسبة فين غتلقى الفلوس الكروازي، كتلقاه في الكوارع. كاين كواري مثلا اللي كيشدوه من الشركة ديال الفلوس، كيشدو عنده نهار كيكبروا، كيولي عنده 2 سيمانات، 3 سيمانات، كيبداو كيبيعوا فيه. كتمشي انت مع الصباح مع 4 الصباح ولا 5 ولا 6 ولا على حسب الوقيته فاش بتخرج انت، كتمشي وكتاخذ من عنده الفلوس في الوقيته، كدير الصنادق ديالك. الا عرفك مزيان وفيك المعقولة يعطيك السلعة هكاك كتبيع وتجيب ليه الفلوس ديالو. يعني ما غتحتاج تقول ما عنديش راس المال، ولا الا عندك غير موتور مزيان، شي 96 ولا شي جاكوار صحيحه وداك الشيء، غتضرب بها la piste مزيانه. بالنسبة للثمن على حسب، كيكون ثمن واحد كلشي، ماشي غير انت اللي كدي السلعه، كاع الناس كيدوا السلعة وكيكون واحد الثمن زوين باش يشد لك انت شوية ديالك. كتجي لعندو مع الصباح كتشارجي السلعه، جيب الخاوي تاعك لوي عليه شي حاجة على حسب البرد، وانت كتمشي تجلس تضرب la piste ديالك، توصل لشي دوار مثلا وكتجلس حتى كيبان لك الجو مزيان، قيس ديك 9 الصباح ولا، ودخل بدا بيع السلعة ديالك هذيك الساعات. هذه هي الطريقة باش كيخدموا. المهم اللي بغى يخدم راه شهر 11 ان شاء الله، كاع الدراري كيبداو هذيك الساعات. السلعة راه موجودة موجودة السلعه، انت غير بدا اللي غير قول بسم الله وتوكل على الله، والله غيسر لك الامور. فين ما مشيتي غتبيع السلعة ديالك موجوده، ولكن باش ما ضربتي البعد مزيان، ما تمشيش لدوك الدواور اللي حداهم الكواغط السلعة، ما غاديش يشدوا من عندك السلعة. حاول تبعد البلايص بعاد اللي بعاد عليهم صحاب الفلوس هذوك، كتبيع ليهم وكتقلب حتى صحاب دوك الفلاحة، صحاب ال ferme داك الشيء، صحاب الضيعات الفلاحيه. كاين اللي كيجي عندك ما كيديش 10 ولا 20، ولكن يقدر يوصيك على 300، على 1000، على 500، فهمتي؟ يعني كتضرب معاه شوية تاع الفلوس. ما تبقاش معتمد غير على داكشي كتبيع في الدواور، حاول تخدم عقلك شوية في هذيك الحرفه، راه فيها 100 دار. في شهر 11 ان شاء الله كاع الدراري كيوجدوا، اللي عنده شي موتور صحيح، شي طوموبيل صغيرة اقتصاديه، كيبداو خدامين في هذيك الوقيته. لان شحال من واحد كيسولني كيقول لي امتى غنبداو. شهر 11 ان شاء الله كيبداو الناس. السلعة موجودة فين ما كنتي، السلعة موجوده، والله ييسر للجميع.